Star that fell to earth. Like nothing I had seen. Like no one I'd ever met. She was funny, and smart, and moody, and maddening, and beautiful. Notre review pour cette semaine portera sur la série américaine télévisée 13 Reasons Why, ou selon sa version française 13 raisons, qui est une série télévisée développée par Brian Yorkey, inspirée du roman 13 raisons écrit par l'auteur Jay Asher et diffusée depuis le 31 mars 2017 sur Netflix. La série porte sur un jeune adolescent âgé de 17 ans et nommé Clyde Jensen qui reçoit une boîte contenant 7 cassettes de la part d'une de ses amies, Anna Baker, qui a mis fin à ses jours quelques semaines plus tôt. Ces 7 cassettes, composées chacune de 2 faces à écouter, englobent les 13 raisons pour lesquelles la jeune fille a décidé de mettre fin à sa vie. Chaque face va également correspondre à une personne qu'elle considère comme responsable de son acte. Perturbé par la réception de ces cassettes, Jensen va vite à son tour découvrir au fur et à mesure des révélations d'Anna que ses camarades ne sont pas vraiment ce qu'ils laissent paraître. La série a connu un succès phénoménal à l'échelle mondiale parce qu'elle permet de remettre en question le problème de l'harcèlement scolaire qui se traduit par une violence verbale et psychologique envers les jeunes au sein de leur établissement scolaire. Ainsi, une deuxième saison s'est donc imposée et qui permet de laisser voir les différentes scènes du procès du suicide de la jeune fille. Pour cela, durant cette interview, nous avons voulu savoir votre avis à propos de la série et voir à quel point la série a permis de vous alerter et de changer votre perception envers la question. خرجت في 13 reasons why السيزون الأولى والثانية وعجبتني السيزون الأولى أكثر. عليه؟ على خاطر السيزون الأولى تعالج معناتها أكثر السوجي متاع المنتل هيلث والهارسيلمون سيكسويل فاسون ديب أكثر. معناها أنت تشوف اللي السيري هذيا حست العبيد بحكاية الهارسيلمون سيكسويل؟ أي نشوف اللي هي حست بحكاية الهارسيلمون سيكسويل وسورتو ليفي نتاعو على العباد وسورتو معناتها كيفاش العباد اللي يلغسل كيفاش هما معناتها. تريكوموندي العباد باش يتفرجوا فيهم ولا؟ اي نريكوموندي على الاخر على خاطر تخلي فيك ايفي وتعلمك برشا حاجات. بالنسبه للهارسيلمون سيكسويل ما نتوقعش فايق اما باللي يكون فما كان عندها ايفي كبير برشا عباد معناها فاقوا بها الحاجه ديا خاطر ورات برشا معناها لي كونسيكونس نتاع الحكايه ديا وفاش باش تاثر. بون ما ريكومونديش العباد يتفرجوا فيها برشا خاطر ظهرت لي دراماتيك على الاخر وفما حاجات تحسهم بالغين فيهم شويه وهكا. تفرجت في 13 reasons why؟ اي تفرجت فيها، سيري محليها على الاخر. علاش عجبتك؟ والله عجبتني فيها حكاية أنا حكاية بالحق نتصور اللي في الواقع متاعنا برشا بنات قاعدين يعيشوا في نفس الكام تاعها ومرت بحاجات خايبة على الاخر اللي توا معناها قاعدين نشوفوا في ديكا كيفها معناها في حياتنا توا وفما عباد اللي وصلوا انتحروا وفما اللي قاعدين يخموا في الانتحار دونك اي عجبني. وتحب تقول للعباد يتفرجوا فيها؟ بطبيعة لازم مش لازم هو ما يحبذ انهم يتفرجوا فيه خاطر يوري العواقب اللي توصل العبد وعلاش شنو الاسباب اللي خلاتها توصل تنتحر. مرت بحاجات خايبه على الاخر والكل دو على برشا حاجات كيما انها معناها وثقت في عباد غلطه ما عرفتش باش كنت توثق. الريلاسيون مع لي بارون تاعها ما كانتش قويه خاطر كانت قويه راهي لي بارون يعرفوا شنو قاعد تمر بيهم وراه معاونوها باش توصل تحل مشكلتها ما توصلش انها تقتل روحها خاطر معناها انسان وصل سلم في حياته حاجه خايبه على معناها وصلت للدوغري نتاع يأس خايبه على الاخر دونك اي ماذا بينا العباد تفرجوا فيهم باش توعي برشا عباد. تفرجت في 13 reasons why. وعجبك ولا؟ اي عجبني برشا.
تفرجت في 30 ريزونز واي الجزء الثاني والحقيقة ما عجبني أما حسيته أقل من الجزء الأول بياسر على خاطر ما أصلا العنوان حسيته ما يمشيش جملة مع الكونتوني على خاطر ما عادش فما 30 ريزونز واي ما عادش نحكيو على لي 13 ريزون علاش هي انتحرت ولا نحكيو على سوجي آخر جملة وأون بلوس دو سا سوجي بي أما ككونتوني حسيته أقل برشا من الجزء الأولاني كلك سوا في الكتاب وإلا في السيري. وحسب رايك السيري هذيا فايقت لي جون على حكايه الهارسيلمون ولا؟ اي فايقت سورتو مش لي جون سورتو لي زاميريكان حسيتو خاطر هو سوجي مطروح اكثر في امريكا كيك سوا بولينغ ولا لي هارسيلمون سيكسويل في امريكا دونك فايقت برشا عباد وديجا حتى المسلسل في امريكا حسيتو ما عجبوهمش ما عجبوش يعني برشا عباد ما عجبهمش على خاطر ما حسوا لي سوجي ياسر حسهم مسهم وحس اللي هو فسد صورة أمريكا اللي نعرفوها العباد الكل The American Dream. وتريكومونديها السيري هذه باش العباد يتفرجوا فيها؟ أي على الآخر ريكومونديها سورتو إنه توا عملوا دي سيت وين السيت تاع 30 ريزونز واي وين العباد تنجم تحكي على دي بروبليم تاع هارسيلمون سيكسويل ولا بولينغ احنا مش موجودين دونك كيلك سوا انه يتفرج في السيري يعرف روحه اللي هو ماهوش وحده اللي مشكل سا مطروح عند عباد الكل وبرشا عباد تنجم تتعرض له كيف ما انه لازم يحكي فيه دونك هذه اهم حاجه انه العبد اللي يصيروا اي هارسيلمون سيكسويل ولا بولينغ راهو لازم يحكي فيه دونك على خاطر بعد تنجم تصير برشا مشاكل اخرين وزيد 30 ريزونز واي ما حكاش على البولينغ حكى على برشا حاجات حكى مثلا كان انت تحب عبد ولا خايفه على عبد لازمك ما تضيعش الوقت خاطر ما تعرفش من غدوه شنو باش يصير يعني ينجم ما يكونش معاك جمله نهار اخر وتقعد نادم. تفرجت فيهم مسلسل وأنه أكثر عجبك الأول ولا الثاني؟ الأول الثاني ما يتقارنش معناها الأول ما يتقارنش بأبوات الثاني. علاه؟ خاطر الأول كان بون شو نقول لك علاش الثاني ما عجبنيش برشا خاطر الثاني ياسر فيها دي سين دو فيولونس وحكايات اغريسيف ولا برشا فهمت تاع سورتو كو ما كنتش نجم تتفرج عليه كل باش تلقى حكايات باش تقلقك دونك الأول كان خفيف وصل برشا حكايات مش كيما الثاني فهمت. اسكو تشوف اللي السيري هذيا وعات لي جون على حكايه الهارسيلمون ولا لا؟ بلوز او موان بون الثاني صحيح هو ركز اكثر على لي سين لو فيولونس وكيفاش الهارسيلمون كل شيء اما معناها هما برشا حكايات فهمت مش نقص معناها ولا برشا اكسيسيف الحكايه فهمت تال سورتو كو باش تنسى القضيه وباش تركز عرفت على لي ديتاي اللي هما مش نيسيسير جمله معناها ما تريكومونديش العباد باش يتفرجوا فيها؟ لا ريكوموندي باش تفرج على البارتي الاولى كهو معناها الجزء الاولى كهو بالرسمي وجماعه اللي تفرجوا على الجزء الاول يخمموا يتفرجوا على الجزء الثاني نقول لهم لا خاطر ما احلاش جوست في البارتي الاولى فهمت خليه مزيان في مخك. انا ما حسيتش انه 13 ريزونز واي فايق العباد بالمشكله الهارسيلمون سيكسويل خاطر حسيته بالعكس زاد ردها قضيه ياسر ديبيل وميحها معناها وردها كانها هي خاطر حتى فاد نيفو مع طفل ما حبش يخرج معاها ولا شنو كلهم ريزونز دونك حسيته تفاهه وما ننصح حتى حد يتفرج فيه خاطرها امس سيري في الدنيا وما عندها حتى معنى.